السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. ما هي فوائد عشبة الروزماري أو إكليل الجبل؟ ووصفة الروزماري مع زيت الزيتون. من فضلكم اشتركوا بقناتي ليصلكم كل جديد ولتستفيدوا من المعلومات بالضغط على زر السبسكرايب باللون الأحمر أسفل يمين الشاشة، وشكرا لكم. عشبة الروزماري أو إكليل الجبل هي واحدة من الأعشاب العديدة الاستخدامات، ولها العديد من الفوائد الصحية. ويحتوي هذا الفيديو أيضا على وصفة بسيطة ولذيذة للروزماري، والتي لها رائحة جميلة وخاصة، ويمكن استعمال هذه الوصفة في الطعام وكذلك للعناية بالبشرة. لقرون تم استخدام الروزماري ليضفي نكهة للطعام وكذلك لتحسين الذاكرة. تحتوي هذه العشبة وخاصة أطراف أزهار الروزماري على حمض مضاد للبكتيريا ومضاد للأكسدة، بالإضافة إلى العديد من الزيوت الأساسية التي لها خصائص مضادة للالتهابات ومضادة للفطريات وكذلك المطهرات. يفضل استخدام الروزماري الطازج لأنه خفيف ولطيف أكثر من المجفف اللاذع. يمكنك وضع الروزماري الطازج في كيس بلاستيكي محكم الغلق وتخزينه في الثلاجة لعدة أسابيع. يمكنك الاحتفاظ بالروزماري المجفف في وعاء محكم الغلق في مكان بارد ومظلم وجاف لعدة أشهر. عشبة الروزماري غنية بفيتامين ألف الذي يحتوي على خصائص مضادة للأكسدة تساعد في التخلص من الجذور الحرة ويحمي النظر ويزيد الوقاية من سرطانات الرئة والفم ويحافظ على صحة الجلد والأغشية المخاطية. عشبة الروزماري تحارب العدوى أيضا. الخصائص المضادة للأكسدة في فيتامين ج في الروزماري تلعب دورا مهما في تركيب الكولاجين، والذي هو بروتين يحتاجه الجسم لأداء أمثل للأعضاء والأوعية الدموية والعظام والجلد، وبالذات لأنه يقل إنتاج الكولاجين مع تقدم العمر. المنغنيز هو معدن مهم جدا في الروزماري لأنه يحتوي على مضاد للأكسدة مهم للجسم، وذلك لأنه يرتبط بخفض خطر الإصابة بالسرطان وخاصة سرطان الثدي. يحتوي الروزماري على الحديد الذي يحدد كمية الأكسجين التي في الدم، كما أنه يحتوي على البوتاسيوم مما يساعد على التحكم في معدل ضربات القلب وضغط الدم. بالإضافة إلى ذلك يحتوي الروزماري على الألياف والكالسيوم والمغنيسيوم والنحاس، ويحتوي على العديد من فيتامينات باء والتي تساعد على منع عيوب الأنبوب العصبي عند الأطفال حديثي الولادة. وصفة الروزماري مع زيت الزيتون. ضع عرقان من الروزماري الجاف في وعاء زجاجي. املئ الوعاء بزيت الزيتون. اغلق الوعاء بإحكام وهزه بلطف. خزن الوعاء في مكان دافئ ومظلم لمدة أسبوعين، ثم قومي بتصفيته، ثم أعيدي الزيت إلى الوعاء الزجاجي. يمكنك إضافة هذا الزيت إلى السلطة لتضفي نكهة لذيذة. ببساطة امزجي هذا الزيت مع القليل من الخل أو عصير الليمون أو مع صلصة السلطة المفضلة لديك، ثم أضيفيه إلى السلطة. يمكنك أيضا استخدامه لتعطير مياه الاستحمام من خلال إضافة حوالي نصف كوب إلى حوض الاستحمام. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا بقناتي وتابعوني بفيديو جديد، ودمتم في أمان الله.